يو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خوتي وخواتاتي متابعين قناة بلاك وولف، اهلا وسهلا بكم من جديد. المهم اليوم جيت نفتح واحد الموضوع اللي هو علاش البنات كيبيعوا شرفهم مقابل طاكوس ديال 20 درهم ولا دويره في الموتور ولا الطوموبيل. كاين اللي كتمشي معاك بوالو، وكاين اللي الا كانت مبليه يعني جميع البليات تقدر تمشي معاك غير بجوان. شباب المغاربة رجال، هادشي كتلقى العزوف عن الزواج في هذا المشكل او السبب، حيت كيشوفوا وحده كتبيع احسن ما عندها يعني رخيصة. كيفاش غادي تربي هاد الولاد؟ وكيف بغيتي ما تخونكش وهي خانت اغلى ما عندها في هاد الدنيا اللي هما والديها، وخصوصا الاب اللي تعب وعراق باش يجيب بها او يجيب ليها ما تاكل عفوا او يوصلها فين بغات. المشكل ماشي في الوالدين، شحال قدهم يحضيو وشحال قدهم يخدموا باش يجيبوا لها ما تاكل، هي اللي بنت الحرام الكبت ديالها خلاها دير هكا. وحتى الشباب حسبها اختك وكلها طاكوس بدون مقابل، ماشي ضروري تضرب بيها دويره بالموتور يعني خاصك تنعس معاها. كون راجل حتى انت.